السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نبارطاجي معكم الادوات الاساسيه والمهمه اللي خاصها تكون عندكم باش تبداو الكيك ديزاين. دونك انا مكنهضرش على شي حاجه اللي هي بروفيسيونيل، مي سورتو الادوات اللي تحتاجوها بكثره في الكيك ديزاين والاساسيه اللي ميمكن لكمش تنقصوها. دونك في الاول بالنسبه للبنات ننصحكم تاخذوا اول حاجه هي العجانه. دونك العجانه شي حاجه بالنسبه لي انا اللي هي ضروريه واللي فرقات بزاف في الكيك ديزاين. دونك هذه المهم مكتبقاش غاليه بزاف، تقريبا 500 درهم. سميتها شاب، خديتها من كارفور. بون 1000 واط مزيونه، المهم كنخدم بها لي كريم الموليكاي كلشي. دونك انا هذه عجبتني بزاف، كنصح بها للبنات المبتدئات اللي ما عندهمش واش داك. بالنسبه لهم ماشي مهم انهم يختاروا عجانه غاليه بشي 1500 درهم ولا 3000 درهم ولا 5000 درهم. هذه ب 500 درهم عمليه كتصلح لي حتى العجينه الكيك ديزاين. المهم الطوب هذه جربتها تقريبا هذه شي 5 شهور اللي عندي، وكان عجبتني صراحه. الحاجه الثانيه اللي ننصحكم تاخذوها هي الطحينه. دونك انا هذه هاشوار كنستعملها بزاف في الطحين ديال اللوز كونكاستي، بزاف د الحوايج داك لي فريسات اي تو. هذا هو النص اللي كنستخدم فيها. دونك نص صغير داك اللي كيمشي رقيق. انا اصلا هذه عطاوني فيها هي الواحد. دونك هذه كنت خديتها بشي 150 درهم تقريبا. دونك هذه ما كنقدرش نستغنى عليها، هذه كنخدمها دائما. هذه الحاجه الثانيه. الحاجه الثالثه هي الميزان. دونك انا خديت هذا الشكل هذا. دونك الميزان شي حاجه ضروريه، تقريبا كيدير 100 درهم. انا كنت هذا خديتو شحال، هذا شي 4 سنين. هذا كيدير 100 درهم. دونك حاجه اخرى هي الميزان. هذا انا ماشي في الاول اللي كنت كنحتاجو، دابا مابقيتش كنحتاجو بزاف، مي هذا راه ضروري للبنات اللي ما كيعرفوش القياس ديال الدواء ديال لاكريم صح لي. دونك هذا كنستعملو بزاف فاش كنجي ناخد كيك ديزاين، فاش نجي ناخد العبار ديال السخونيه والبروديه ديال الكاناش و تو. دونك سمحوا لي. دونك هذا الميزان. دونك الميزان ضروري، كيبقى شي حاجه ضروريه اللي بغات تاخدها في الاول. اللي ما بغاتش تتبعي النصائح اللي كنعطي انا، نقول لكم الوقت، عبروا بالوقت، عبروا بدرجه الحراره بالماء. زعما بزاف يمكن لكم تستغناو عليه. المهم هادو البنات اللي ما عندهمش الامكانيات ياخذوه، هذاك خديتو انا ب 100 درهم تقريبا. هذا خديتو ب 100 درهم، عجبني. المهم اللي البنات اللي يمكن لهم يشريوه ياخذوه احسن. عندك حاجه اخرى. دونك هادو هما الادوات الالكترونيه اللي عجبتني. دونك كندوزو البريباراسيون ديال الكيك ديزاين. المهم لازم تخدموا في المولي كيك، يمكن لكم تخدموه غير بهذه بالفوي حتى هي زعما راه كافيه للاستعمال. عندك سباتول حتى هي ضروريه. دونك انا كناخذ هذا الحجم الكبير، اللي كيبغي ياخذ الصغير كياخذو. المهم انا هذه كتجيني الصغير ولا الكبير كيجيني كبراتيك شي شويه. عندكم هذه حتى هي، المهم كتجمع بها لا كريم. المهم هذه براتيك، راه الناس كيخدموها بلا كيك ديزاين تيخدموها. عندي هذا مهم، كتشوفوه بسيط صغير، مي هذا ليفي ديالو زوين بزاف. دونك انا كنستعمل بزاف هادو. هذه كنهز بها لي كريم، تنطالي بها شي حاجه خفيفه. مي هذه سورتو هذه كتليسي، هذه زوينه. دونك هذه كتخدم بها لي غاناش. هذه اللي كتليسي بها من الجناب، هذه اللي كتعطيك الحواف حاده د لا غاناش. عندك هذه كتخدمي هكا وكتخدمي من الفوق. دونك دابا تشوفوا طريقه الاستعمال. دونك كاينين شي وحدين بروفيسيونيل كبار، دابا نوريهم لكم ديال 20 سنتيمتر في العلو ديالهم. كاين 17، كاين 15، وكاين اللي كتكون فيها هنايا لي سنتيمتر ولي مليمتر. مي انا هذه كتعجبني، هذيك مازال كنخدم بها حتى دابا. دونك فاش نكون كنخدم دابا نوريكم الاستعمالات ديالها والاستعمالات ديال الاخرين لي بروفيسيونيل. عندك شي حاجه مهمه اخرى في هذا هي ليمول. انا هذا اللوت ديال ليمول. خديت هذا الجروب هذا كامل فيه 4 د لي طاي، خديته ب 60 درهم. دونك الا بغيتو يعني من خديتو دابا نخليه لكم نصيفطو لكم في الجروب ولا هنايا. دونك هذا فيه الشكل الاول ابتداء من 12 سنتيمتر، هذه 11 وشي حاجه اولا 12، حتى الاكبر واحد اللي فيه 20. دونك بالنسبه للمبتدئات ما تاخذوش دوك الكبار وما تاخذوش دوك الغاليين، خذوا هي هادو. دونك كيجيو هادو بخاتي وانت يمكن لك تحكمي فيهم احسن من دوك اللي تيكونوا بروفيسيونيل كبار. دونك انت ما كتقديش تخدميهم مزيان. دونك عندي هذا اكبر منه شي شويه. هذا على فكره هذا كيصلح ل10 الناس. هذا 10 الناس اللي كياخذوا لي كوموند. هذا بخاتيك ل10 الناس.
هذا 15 للناس، هذا زوين 15 18 للناس، حتى 18 للناس ممكن يوصل هذا المول هذا. دونك هي الفرق ان هذا الحواف ديالو راه حاده، كيعطيك واحد اخر الحواف ديالو ماشي حاده بزاف. دونك هذا كيجي لوط هكا كيتباع. دونك هذا حتى هو واحد اخر كبر منه شي شويه، وهذا الكبير كاع فيه 20 سنتيمتر، هذا فيه 20 سنتيمتر البنات. وانا هذا هو اللي كيجيني براتيك وكنخدم فيه الصراحه دابا بزاف. كاينين عاوتاني واحد اخرين، المهم البنات اللي هذا اللي كيبغيو بروفيسيونيل كيبغيو الحجم بيان سور غاديزيدو شويه ديال الفلوس وهذا شويه ديال لي سنتيمتر. دونك انا عندي حتى هذا كناخذ بيه شي مرات القياس، بحال دابا الامور ما كنخرج الكيك ولا المول الكيك كنصوب هذا كناخذ فيه العبار فيه صغار الحجم، راه بزاف البنات عندهم هذا كيصغر ولا تيكبر الحجم اللي بغيتو نتوما. دونك عندك اخر حاجه هي في البريباراسيون ديال الديزاين هي هذه سي اوبليغاتوارمون البنات تشريوها، سي حاجه بريمورديال ميمكنش ما تكونش عندك. دونك هذه لا طابل طورمونط كتكون بحال هكا تدور كيما بغيتو. هذه كنت خديتها واخا مش شي 70 درهم 70 درهم او 80 درهم. دونك هذه اساسيه كتحطي ليها الكيك، كتعاون في الليساج كلشي. دونك الناس يمكن لكم تستغناو على بزاف الحوايج في الكيك ديزاين، مي هذه ضروري، هذه الاولى باش تبداو، سي اوبليغاتوار تكون عندك هذه ويكون عندك الليسا. هادو بريمورتيال، هادو باش كيتخدم الكيك ديزاين، هاد الجوج زعما اكثر وسباتول، زعما هادو هما الحاجات الاساسيه اللي كيتخدم بهم. الوغ حاجه واحده اخرى مهمه هي فاش كنجبد الكيك من المول وكنحطوه هنايا. دونك عمري كنحطو ديريكتومون على لاطابل. اول حاجه كندير فيلم اليمونتير على هاد لاطابل هادي، وكندير سونيل شنو هي هاد اللعيبه هادي. دونك غادي كلكم كتعرفوها. هادي هي هاد السونيل هادي كناخذ هادي تندير البلاستيك هنايا وكندير هاد اللعيبه. انا راه كنعطيكم لي تكنيك لي بلو سامبل، ما كنكومبليكي لكم حتى شي حاجه. دونك كتحط فيلم اليمونتير، كتحط هادي، كتحط لو كيك ديالك بحال هكا. مثلا انا خديت القياس هذا صغير، دونك نورمالمون انا كنقطع هادي على هذا القياس هذا، يعني ما بغيتوش تقطعوه ماشي مشكل، كنقطعو كنخدمو به. ملي كنجي نبريزونطيه كنحطوه على هذا اولا كنحطوه على واحد كارطوني بحال هذا تيكون سميك من هنايا، نقدروا نحطو حتى على هذا. مي انا كنحط على هذا وكنخدم بهادي، فهمتي كنعطيكم هي بحال زعما الشكل ديال لا تكنيك اللي كتخدم. دونك هذا هو الشكل اللي كندير. عندك حاجه اخرى هي مور ما كنخدم بهذا الشكل هذا، كنجيب الكيك كنحطو تنقطعو. انا باش كنقطعو عندي هذا الموس هذا كيعجبني انا في التقطاع. كان هذا كاين واحد اخر دونك نوري لكم مره داك البروفيسيونيل، مي هذا اولا بالخيط حسن. هذا انا كيعجبني تنقطع بحال هكا الكيك. دابا نعطيكم لي زاستيوس كاملين شحال تقطعوا سنتيمتر ايتو، مي هذا غالبا تنقطعوا على 5 ديال التقطيعات. دونك كنقطعوا 4 تقطيعات، وحده في النص وحده في النص وحده في النص، دونك كيجيونا 5 ديال لي بار ديال الكيك. دونك باش كنقطعوا الكيك كنقسموه. انا باش كنقسمو وكنبغي ندير لاكريم، باش كنخدم لاكريم تنخدمها بهاد لي بوش هادو. هاد لي بوش هادو كيديروا 2 دراهم. انا هذا باش خديتو سي بوسيبل تلقاوه قل اولا تاخذوه بكونتيتي. بون هذا هو البوش وكنخدم بهادو. هاد البوش هادو باش كنخدم هادو اللي تيكون الفم ديالهم هكا مدور. عندك هذا صغير وهذا الكبير. دونك هادو باش كنخدم. عندك هادو لا، هادو هي الزواق اللي تيكونوا مشنيفين وريضات ولا، اما هادو اللي تخدموا بهم سورتو هادو. دونك كنديروا الطبقه ديال المولي كيك. هادو اوبليغاتوار البنات، ما تعذبوش راسكم، خذوا هادو احسن لكم من اي تماره. جربنا اللي كتخدمي بلي سباتول داكشي هي كضربي تماره. دونك من الاحسن خذي لي بوشادور لي بوش وخدمي بهم مرتاحه. دونك بريسك هادو هما الماتيريال الاساسيين. انا ما كناخذش الشيته باش نسقي المولي كيك، مي سورتو كنسقيها بهادي. انا هادي خديتها بقريب شي 13 درهم ولا، مي تقدروا تلقاوها قل. هادي كنعمر سوا القهوه سوا المهم السيرو اللي غنسقي به كنعمرو فيها وكنسقي ديريكتومون على هادي. بنها كتشرب ليا بزاف وما كنبقاش انا نتعذب بديك الشيته. دونك هادي بلي براتيك، هادي زعما دوشي دي زاسوس اللي خسروا فيهم الفلوس، دونك هادو راه يعاونوكم بزاف. دونك بريسك هذا هو ليسونسيال. عندك الليساج سي اوبليغاتوارمون تاخذوا هاد الملاسه هادي سي اوبليغاتوار بالنسبه للناس اللي باتاسيو تريتو. دونك هادي راه اوبليغاتوار. اون فيت كناخذوا جوج ماشي وحده باش كنليسيو هاد لي بور. انا ديك ممكن لك تخدم حتى بهادي. دونك هادي كتحطها هكا بهاد الطريقه هادي على الجنب ديال الكيك وكضرب. دونك هادي ما بين اللي كتنفعك في هاد
لونسومبل ديال 3 مي هادي سي اوبليغاتوار. من الاحسن خذوا جوج. هادي زوينه، انا خديت هادي ب 13 درهم. المهم من الاحسن خذوها. صافي البنات، هادي زعما اللي نقدر نقول لكم اساسي يكون عندكم باش تبداو الكيك. بريسك هاد راه ما غاليينش بزاف مي المهم حاولوا تجمعوهم قبل ما تبداو. عندك هادو حتى هما اساسيين باش كتخدموا الكيك ديزاين. هادو باش كتحطوا هذا باش كديروا لي فلور باش انا خديت هذا هي ديال 8. كاين واحد اخر ديال 12 حتى هو مزيون مي انا نشوف هادو ديال 8 هادو ضروريين باش تخدم اي كيك. هادو تري براتيك زعما هادو من الاحسن خذوهم. دونك تنتمنى نكون هادشي كله فاتكم. حاولوا البنات قبل ما نبداو هاد الفورماسيون تجمعوا هاد الادوات هادي خليوها حداكم. حاولوا المهم ليسونسيال فيها يكون عندكم هادي اولا الباتور، عندكم هاد لاطابل، عندكم الميزان، عندكم اللي يسهل عليكم الخدمه. عندك لي مول حتى هما خذوا البنات هي المول الصغير. ما تعذبوش راسكم، خذوا هاد المول هذا. البنات اللي ما يقدوش يشريو مثلا ما لقاوش هذا ديال 4 ولا لقاوهم غاليين، خذوا هي مول صغير يكون 10 اولا 12 سنتيمتر، حيت لي غوصات كاملين اللي هنعطي ديال المول ديال 10 12 سنتيمتر، ما نعطيش كرات اكثر من 12. دونك باش كيجيكم براتيك في الخدمه، ومن بعد فاش ان شاء الله تبداو تطلقوا يديكم خذوا الكبار. دونك خذوا لا طابل، خذوا هادي، خذوا الميزان، حاولوا تاخذوا هاد لاستوس ديال لي بوش وداكشي، هادشي يجيكم ساهل. خذوا هادو المهم الا لقيتو لي هادي خذوها. خذوا هاد الملاسه وان شاء الله ما يكون خير. خذوا سباتشو حتى هي اكيد ضروريه. نتمنى من الله هذا الفيديو هذا يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه بزاف. تنبغيكم بزاف، جو فريمون فيغ دو فو. عجبوني البنات، عجبني داك التنوع ديال الجروب اللي قاس بزاف ديال البنات في المغرب. دونك كنتمنى ان شاء الله الفورماسيون غادي تفيدكم. نتمنى نوصلوا قلوبكم كاملين. تنبغيكم بزاف وبسلام عليكم ان شاء الله الكورس الجاي. بسلامه.